Salam alaikum. نبداو un autre exercice في la dérivée n de دالتين. عندنا f de x كتساوي l'exponentielle ناقص 3x fois x à la puissance n. السؤال ديالنا كيقول déterminer la dérivée d'ordre 4. dérivée ديال f de x مرتبة 4. On pense نضع g de x كتساوي l'exponentielle ناقص 3x و h de x كتساوي x à la puissance n. يعني f de x كتساوي g de x مضروبة في h de x. g de x هي l'exponentielle ناقص 3x و h de x هي x à la puissance n. الديريفي مرتبة n ديال f de x كتكتب على هاد الشكل. العلاقة ديالو هي f اشتقاق مشتقة من درجة n ديال f de x كتساوي سيغما من k كتساوي 0 حتى ل n سي k من n في المشتقة د g مرتبة k في المشتقة د h مرتبة n موان k n ناقص k. يعني إلا عوضنا n حنا عندنا السؤال الديريفي المشتقة مرتبة 4 يعني n 4 يعني المشتقة د f مرتبة 4. شنو غتعطيني؟ سي 0 من n في اشتقاق مشتقة مرتبة 0 ديال g في المشتقة د h مرتبة n ناقص 0 زائد سي 1 من n في المشتقة د g مرتبة 1 في المشتقة د h مرتبة n ناقص 1 زائد سي 2 من n في المشتقة د g مرتبة 2 في المشتقة د h مرتبة n ناقص 2 زائد سي 3 من n في المشتقة د g مرتبة 3 في المشتقة د h مرتبة n ناقص 3 زائد سي 4 من n في المشتقة د g مرتبة 4 في المشتقة د h مرتبة n ناقص 4. قالوا لنا السؤال ديالنا كيقول المشتقة د f مرتبة 4 يعني كنوقفو في الدرجة 4 يعني k من 0 يعني n كتساوي 4 يعني سيغما د k من 0 حتى ل 4 يعني كنوقفو من 0 حتى ل 4. دابا غنحسبو جد المشتقة د جد 0 مشتقة جد 1 و اش مرتبة n ناقص 0 و اش مرتبة n ناقص 1 خطوة بخطوة. غنبداو بجي دو x كتساوي ليكسبونونسيال ناقص 3x يعني المشتقة د g مرتبة 0 يعني ما نعملو لا والو نخليوها كيف ما هي ليكسبونونسيال ناقص 3x. المشتقة د g مرتبة 1 ليكسبونونسيال هاد ليكسبونونسيال ناقص 3x غنعملولو اشتقاق يعني الأس كيهبط كنعملولو بريم ناقص 3x بريم هي ناقص 3 مضروبة في ليكسبونونسيال نيت يعني ليكسبونونسيال ناقص 3x. المشتقة د g مرتبة ثانية ناقص 3x كنهبطوها بريم مضروبة في ناقص 3 يعني غتعطيني ناقص 3 مضروبة في ناقص 3 اللي هي 9 مضروبة في ليكسبونونسيال ناقص 3x. 9 شنو هي 3 أس 2 يعني هي 3 في 3 هي كتعطيني 3 أس 2 مضروبة في ليكسبونونسيال ناقص 3x. المشتقة د g مرتبة 3 كتساوي لي ناقص 3 تهبط ناقص 3x تهبط بريم اللي غتعطيني ناقص 3 مضروبة في 3 أس 2 اللي هي ناقص 27 اللي هي 3 أس 3 هي ناقص 3 أس 3 ليكسبونونسيال ناقص x.
والجي من رتبة 4 ديال إكس غنهبطو ناقص 3 إكس بريم مضروبة في ناقص 27 ناقص 3 مضروبة في ناقص 27 اللي هي 81 في ليكسبونونسيال ناقص 3 إكس اللي هي 3 أس 4. دائما كنضرب في 3. كانت عندي في الأول كان عندي واحد ما عندي والو، هبطنا 3 مرة الأولى عطاتني ناقص 3، زدت ضربت في 3 أخرى عطاتني 3 أس 2 3 في 3، عاوتاني ضربت في 3 عطاتني 3 في 3 في 3 اللي هي 3 أس 3، عاوتاني ملي هبطت 3 أخرى عطاتني 3 في 3 في 3 في 3 اللي هي 3 أس 4. والإكسبونونسيال ناقص 3 إكس كيبقى نيت هو. كتبقى غير الإشارة ملي كتكون عندي عدد فردي كتعطيني ناقص، وملي كتكون عندي عدد زوجي كتعطيني موجب. يعني إلا جينا نعملو المشتقة د جي من رتبة إن شنو غتعطيني في السالب ملي كيكون عندي ملي كيكون عندي العدد فردي كتعطيني سالب، وملي كيكون عندي عدد زوجي كتعطيني موجب. هذه هي الإشارة، يعني الإشارة د المشتقة د جي من رتبة إن هي ناقص 1 الكل أس إن مضروبة هنايا في المشتقة من رتبة 1 كانت عندي 3 أس 1، من رتبة 2 رجعت عندي 3 أس 2، في 3 رجعت عندي 3 أس 3، في 4 رجعت عندي 3 أس 4. دونك في إن المشتقة تجي من رتبة إن عتعطيني 3 أس إن، والإكسبونونسيال ديال ناقص 3 إكس كيبقى الإكسبونونسيال ناقص 3 إكس هداك الثابت مكيتبدلش. دونك دابا كنكونو جبرنا المشتقة، العلاقة ديال المشتقة من درجة إن ديال جي دو إكس اللي كتعطيني ناقص 1 الكل أس إن مضروبة في 3 أس إن لإكسبونونسيال ناقص 3 إكس. h de x كتساوي x على بويسونس n x أس n. المشتقة د h من رتبة 0 غتبقى كيف ما هي x أس n. المشتقة د h من الدرجة الأولى يعني هاد x أس n غنعملولو بخيم، الأس كيهبط يعني n كتهبط، الاشتقاق د x هو 1 مكيتكتبشي في x أس n ناقص 1، يعني غتعطيني n مضروبة في x أس n ناقص 1. المشتقة د h من الرتبة الثانية غتعطيني n عدد ثابت كيبقى n ناقص 1 الأس كيهبط، يعني غتعطيني n في n ناقص 1 اشتقاق د x كيعطيني 1 مضروبة في x أس n ناقص 1 ناقص 1 اللي هي ناقص 2 n ناقص 2. h المشتقة د h من رتبة 3 هي المشتقة د هادي اللي هي n مضروبة في n ناقص 1، الأس عاوتاني كيهبط كيرجع لي n في n ناقص 1 في n ناقص 2 في x أس n ناقص 2 ناقص 1 اللي هي n ناقص 3. هاهي n في n ناقص 1 في n ناقص 2 في x أس n ناقص 3. إلا جينا نستنتجو المشتقة ديال h من رتبة ك يعني مهما يكون ك ديال x شنو غتعطيني؟ من رتبة 1 كانت عندي n، من رتبة 2 كانت عندي n مضروبة في العدد اللي قبل منها
ومن رتبة 3 كانت عندي n مضروبة في العدد اللي قبل منه في العدد اللي قبل منه. من رتبة 1 كانت عندي n مضروبة في حتى حاجة بوحدة، يعني a واحد من n. من رتبة 2 كانت عندي n مضروبة في اللي قبل منه، يعني a جوج من n. n في العدد اللي قبل منه، يعني a جوج من n. من رتبة 3 كانت عندي n مضروبة في اللي قبل منه مضروبة في اللي قبل منه، يعني a 3 من n. يعني إذا كان عندي k كنعملو a k من n في x أس n. من رتبة 1 كانت عندي n ناقص 1، من رتبة 2 كانت عندي n ناقص 2، ومن رتبة 3 كانت عندي n ناقص 3. يعني المشتقات اش من رتبة k تعطيني a من k من n في x أس n ناقص k. وبهاد العلاقة نقدروا نخرجوا المشتقة ديال اش من رتبة n و n ناقص 1 و n ناقص 2 و n ناقص 3 شحال ما بغينا حنايا، شحال ما احتاجينا نقدروا نخرجوا بها. دونك المشتقة اش من رتبة n غنعوضو ك ب n، فيما جبرنا ك غنعوضوها ب n، غتعطيني a n من n مضروبة في x أس n ناقص n. a n من n هي n عاملي، x أس n ناقص n هي x أس 0 اللي هي 1 كتساوي لي n عاملي. المشتقة اش من رتبة n ناقص 1 كتعطيني a من n ناقص 1 من n مضروبة في x أس n ناقص n ناقص 1. يعني فيما جبرت هاد ك هادي كنعوضها بالمشتقة من الدرجة اللي انا كنحسب. a n ناقص a من n ناقص 1 على n كنحسبوها هي n عاملي على n ناقص n ناقص 1 اللي هي n ناقص n زائد 1 عاملي اللي هي n عاملي على 1 عاملي اللي هي n عاملي مضروبة في x n ناقص n كيمشي كتبقى لي 1 هي x أس 1. المشتقة اش من رتبة n ناقص 2 عاوتاني كنعوضو ك ب n ناقص 2، غتعطيني a من n ناقص 2 n في x أس n ناقص n ناقص 2. a n ناقص 2 n كنحسبوها بعد العلاقة كتعطيني n عاملي على n ناقص n ناقص 2 اللي هي 2 عاملي، حيت n ناقص n كطير كتبقى لي لتحت 2 عاملي اللي غتخرج لي n عاملي على 2 مضروبة في x مربع حيت n ناقص n كطير. عاوتاني المشتقة اش من رتبة n ناقص 3 عاوتاني كنعوضو ك ب n ناقص 3 وكنحسبو كتخرج لي n عاملي على 6 x أس 3. والمشتقة اش من رتبة n ناقص 4 كتخرج لي n عاملي على 24 في x أس 4 بنفس الطريقة اللي حسبنا بها اللي قبل منه. دونك كنرجعو للعلاقة الأولانية اللي كتبنا المشتقة f من رتبة 4 كنعوضو اللي حسبنا بالقيم ديالهم. المشتقة g من رتبة 0 ومشتقة h من رتبة n ناقص 0 والمشتقة h من رتبة 1 ومشتقة h من رتبة n ناقص 1 كاملين كنعوضوهم بالقيم ديالهم اللي حنايا حسبناهم. كتعطيني c0 من n في ليكسبونونسيال ناقص 3x، حيت المشتقة ديال g من رتبة 0 بقات كيف ما هي ليكسبونونسيال ناقص 3x،
مضروبة في إن عاملي اللي هي المشتقة ديال أش مربوط إن اللي هي إن عاملي، زائد سي واحد من إن مضروبة في ناقص 3 أس 1 في الإكسبونونسيال ناقص 3 إكس مضروبة في إن عاملي فوا إكس اللي هي المشتقة ديال أش مرتبة إن ناقص 1، زائد سي جوج من إن مضروبة في 3 أس 2 الإكسبونونسيال ناقص 3 إكس مضروبة في إن عاملي على جوج الإكسبونونسيال إكس أس جوج. كنعوضو كل حاجة بالقيمة ديالها اللي حنايا حسبنا سواء جي أو لا أش، وكنكونو حصلنا على هاد العلاقة ديال المشتقة اف مرتبة 4. كنتمنى يكون كلشي مفهوم، الله يوفق ونسألكم الدعاء.